في البداية بيعاني كتير مننا من المشاكل كتير جدا في البشرة، زي الحبوب، زي طبقات الدهنية اللي بتبقى دايما متراكمة واللي بتبقى معاها أتربة وأوساخ. كل الحاجات دي بتسد المسام وبتسبب ظهور الحبوب والبثور. فعشان كده النهاردة جاية اكلمكم عن افضل المنتجات اللي تخلص الجسم كله من كل المشاكل، وهتبرز شكل البشرة ونضارتها وحيويتها، وهتخلي ملمس الجلد ناعم زي بشرة البيبيهات وصافي زي الازاز. حقيقي من الحاجات اللي هتشكروني عليها جدا جدا جدا، ومن المنتجات الهايلة جدا في التخلص من كل مشاكل البشرة. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم، واشتركوا في قناتي بالضغط على الزر احمر، زر اشتراك، تفعيل علامة التنبيهات على الكل عشان دايما يوصلكم مني كل جديد الفيديوهات وتكوني اول واحدة تتفرج عليه. ولو عندك سؤال، استفسار، تعليق، قلوب كتير، حطوها لي بقى في التعليقات، عايزاكم تفجروا اللايكات كتير. المنتج اللي انا هكلمكم عنه هو فازلين دابر هيربولين. وخلي بالكم النهارده بتكلم عن لونه اخضر، انا قبل كده كلمتكم عن اللي هو بينك وفي فرق ما بينهم طبعا كبير. فتعالوا نتعرف اكتر عن فوائده ومميزاته وطريقة الاستخدام وكمان التركيبة بتاعته. اول حاجة نبتدي بيها هي الفوائد. بصراحة فوائده كتيرة جدا جدا. عدي معايا. اول حاجة بيرطب البشرة ترطيب عميق بفضل احتوائه على فيتامين اي اللي بينعم البشرة وبيمدها بالتغذية السليمة اللي بيحتاجها. تاني حاجة بيحمي البشرة من الاشعة الفوق بنفسجية اللي بتصدر من الشمس بفضل احتواء المنتج على الكثير من المضادات الأكسدة. وتالت حاجة نقدر نستخدمه على اماكن كتير جدا جدا في جسمنا معرضة للجفاف، زي منطقة القدمين، الركب، وكمان الاكواع. واحلى حاجة شفتها في المنتج ان هو بيعتبر خالي من اي مواد كيميائية، الوان صناعية زي الجلواتين والفسلات، وبيدخل في تركيبته مكونات طبيعية بتعمل على ازالة كل طبقات الدهنية والزيوت المتراكمة، واللي بتكون سبب رئيسي في ظهور جلد الوزة والحبوب اللي بتبقى تحت الجلد، والبثور والحبوب اللي بتبقى منتشرة على الوجه وعلى الجسم. من اهم المميزات اللي شفتها فيه ان هو رائع في حماية البشرة وبيرطبها، وبيقلل جدا من تهيج الجلد او تقشره نتيجة لأي سبب من الأسباب، سواء انت تستخدمي كريمات مقشرة أو استخدمتي أو عملتي جلسات تقشير كيميائية كانت قاسية شوية على بشرتك فسببت التهيج والاحمرار. فهو بيرطب البشرة وبيرطبها ترطيب عميق، فبيحمي البشرة وبيمنع تهيجها. مش بس كده، تقدري كمان تستخدميه للركب والاكواع، لان دي اكتر اماكن دايما بننسى او نتجاهل ان احنا نرطبها، ونتيجة اهمالنا لترطيب الاماكن دي بينتج عنها تراكم طبقات الجلد الميت المتراكمة فوق بعضها، فبتحول منطقة الركب والأكواع من منطقة بيضاء إلى منطقة سمراء نتيجة عدم ترطيبها. فهو من المنتجات الهايلة جدا جدا والتحفة جدا جدا في ترطيب الركب والأكواع بشكل مكثف. كمان من الحاجات المميزة اللي عجبتني فيه ان هو بيساهم بشكل فعال في توحيد لون البشرة، بيمتلك القدرة على تنشيط خلايا البشرة فبيخليها دايما اكثر نشاط واكثر حيوية. لو كنتي بتعاني من بشرة جافة منذ الصغر او جربتي حاجات كتير جدا جدا ومنتجات كتير منها الغالي منها الرخيص، حسيتي باليأس تماما نتيجة استخدامك لمنتجات كتير اللي المفروض ترطب البشرة، ولكن كانت للأسف الشديد بتحتوي على مواد صناعية فأثرت بشكل ما على البشرة تأثير سلبي، فأنا بنصحك بفازلين دابر هيربولين لأنه هيفرق معاكي كتير جدا وهيديكي نتيجة ممتازة. بالإضافة لو كنتي بتستعملي منتج عشان يحمي بشرتك من الجفاف ولكن كانت النتيجة بتاعته بطيئة نسبيا، فأنا أنصحك بهذا الكريم لأنه من الكريمات اللي بتدي نتائج سريعة. مش هقولك من تالت مرة ولا من رابع مرة، النتيجة هتبان معاكي من أول استعمال.
ترطيب عميق، فبالتالي الحصول على بشرة ملمسها ناعم كالحرير. رأيي فيه ان هو كويس جدا جدا جدا، ولكن في حاجات كده انا محبش لو انا عندي مشكلة من المشاكل دي محبش ان انا استعمله فيها. في حالة مثلا في ظهور حب شباب سواء في الوجه او الجسم، فمفضلش ابدا استعماله عشان ممكن يسبب ظهور حبوب اكتر. في حالة لو كان في فطريات في القدمين نتيجة الرطوبة او كده، فمينفعش استخدمه في حالة القدمين الا لما اعالج الفطريات دي باستخدام كريم مضاد للفطريات. تالت حاجة يعني منصحش ابدا بوضعه على اماكن فيها حروق بكل درجاتها، لان ده هيسبب انتشار البكتيريا على الجروح. في الحالات دي انا منصحش باستعمال المنتج، ولكن في العموم هو منتج من المنتجات الهايلة، خصوصا في تشقق القدمين. تقدري تستخدميه تحطي طبقة، تحطي الاول رجلك تنقعيها في مية دافية لمدة 15 دقيقة، مية تكون محطوط فيها ملح الطعام العادي ده، تنقعي رجلك فيه وبعدين بتجففي رجلك وبتحطي كمية من الكريم، وبتلبسي قفازات تكون قطنية او تلف رجلك بكيس نايلون غذائي، وفوقيه تلبسي شرابات وتنامي بيه طول الليل. فعلا فعلا هيخلق يعني هيبقى فيه فرق ملحوظ جدا جدا جدا، والنتيجة هتبان تاني يوم الصبح على طول من استعمالك ليه. انا شايفة ان هو يعتبر من اهم المنتجات اللي بترطب البشرة وبتدي ترطيب قوي جدا جدا، نقدر نستخدمها لكل انواع البشرة، وبيعتبر من اهم الحاجات اللي بترطب وبتحمي نتيجة التعرض لعوامل بيئية خارجية، زي خصوصا فصل الشتاء دايما بيبقى درجة الحرارة منخفضة، بتأثر على الجلد وبتسبب ان الجلد دايما يبقى جاف او خشن، او نتيجة التعرض للتدخين او تعرض المستمر للحرارة او ايا كان النتيجة. فهو من المنتجات المهم جدا تواجدها في كل البيوت ولكل اصحاب البشرة، سواء بشرة جافة جدا او حساسة او مختلطة او عادية. ينفع كمان للرجال، ينفع كمان للنساء، فمن الحاجات المهمة. ولكن انصحك ان انت تاخديه بالمشورة الطبية اولا لو كنتي من اصحاب البشرة الحساسة، عشان تحمي بشرتك ما يحصلش فيها تهيج او حكة او احمرار. وقبل استعمالك ليه برضو افضل ان انت تعملي اختبار حساسية بسيط عشان تشوفي هل الكريم هيناسب نوع بشرتك او ما عندك حساسية من بعض المكونات الفعالة فيه. في النهاية يا رب دايما اكون عند حسن ظنكم. اي سؤال او تعليق على طول اكتبيه تحت بدون يعني يكون عندك فكرة، ان شاء الله هرد على كل الاسئلة اللي بتجيلي. لو شايفة انك استفدتي ووصلت معايا لحد النقطة دي ولسه ما حطيتيش لايك، ففضلا حطي لايك كتير، وكمان اعملي شير الفيديو في صفحتك الخاصة على الفيسبوك، على الواتساب، ماسنجر، كل وسائل التواصل الاجتماعي المختلفة. بعتيله كل حبايبك واصحابك وعيلتك عشان كمان هم يستفادوا. دمتم حبايبي في امان الله.